كثير نسأل حالنا شو بيصير إذا فجأة اختفينا. بفيديو اليوم رح اختفي لمدة 100 ساعة لجاوب على هذا السؤال. يا ترى كم حدا حيحس؟ كم اتصال ممكن يوصلنا؟ هل ممكن حدا يوصل للشرطة؟ هل أنا نفسي رح أقدر أتحمل 100 ساعة بعيد عن الكل؟ لنراقب كل شيء حاطين كاميرات بالبيت. هون عندنا كاميرا نمبر 1، كاميرا نمبر 2، كاميرا رقم 3. وبهيك تأكدت إنه كل شيء بالبيت على حاله. 100 ساعة بتبلش هلا. ليتس جو. أول تليفون من أحمد النشيط. وعلى فكرة ركزوا بالاتصالات لأنه بآخر الفيديو أكثر حدا من أصحابي اللي اتصل لي رح يربح هدية. ما فيني استخدم سيارتي لأني عم بختفي، عم بستأجر سيارة. هاي حتكون سيارتي ل 99 ساعة الجاية. أنا مو جايب معي شيء من الثياب، بدي أجي على المول بدل كل ثيابي. هذا الأوتيل حيكون هو بيتي. اخترت هذا البيت لأنه كتير قريب من بيتي، فإذا سمح الله صار شيء بشوف على الكاميرا هون وفيني يصير بالبيت فورا. الشخص الوحيد اللي حيساعدني بالكاميرا وحيكون معي بعض الأوقات هو هادي. قوانين ال 100 ساعة الجاية هن نو واتساب، نو انستغرام، ممنوع روح على البيت، ممنوع استخدم سيارتي، ممنوع افتح أي نوع تواصل اجتماعي، ممنوع احكي مع أي حدا، أي تليفون بيجيني ممنوع رد عليه. أنا تقريبا 3 و 4 أيام الجايين أنا مو أنا. كنت عم حضر حالي للنوم هلا وإجانا تاني مكالمة لليوم في لعبة كرة المفروض كون فيها، ولكن هذا أول إيفنت أنا ما حروحه. أتوقع بلشوا العالم يتساءلوا. أول ليلة من كثر الحماس نمت بعد ما وصلت على الأوتيل فورا. عفوا بص لي شيك تليفوني، ام كي بعت لي هل كل شيء تمام. انس اخوي بعت لي وامه الام كي بعثت لي. اللي حاسس بشيء هو ام كي. انس وخالتي عم يبعثوا مسجات عادية. صرنا تقريبا هلا 15 ساعة مختفيين. هلا صار لي 24 ساعة مختفي، عم يجيني مسجات، عم يجيني تليفونات. بحياتي ما حسيت براحة بال وفضاوي، ما لازم رد على شيء، ما لازم احكي مع حدا. اخذت الكرفان اللي شايفينه وراي، طالع رول تريب باتجاه بحر بعيد. هذا هو يوم الراحة. اخيرا وصلت. شوفوا المي، تعالوا معي نشوف الكرفان من جوا. هون عنا سرير جميل للاختفاء جاهز، غرفة الطعام، حمام وشاور جوا. شوفوا معي كيف واحد بعد 24 ساعة من الاختفاء بيكون عايش بدون ما يرد على حدا. متأخر الوقت، الشمس بلشت تغرب. حروح على الكرفان هلا اعمل لي شغله اكله. صار لي هلا تقريبا ما يقارب ال 30 ساعه. صاروا تقريبا هلا 33 ساعة مختفيين. بس ما حكيت لكم يا انه امبارح كنت حاكي للشباب انه اليوم في ميتنج عندي بالبيت الساعة 8 بالليل. الكل عم يتصل لي، عم يحاول يشوف اذا الميتنج لسه شغال. لهلا صار واصلني 10 مكالمات من احمد النشيط، مكالمتين من ام كي وشي 1000 مسج عم يسالني كل شيء تمام برو. للامانة بلشت اتوتر. هل الفكرة هاي كانت مو منيحة؟ حميدة ام كي شو عم يعمل؟ عم برجف عليكم. عم يدق رجع عم برجف بجد، عم برجف. شايفينه؟ شو عم يصير معه؟ عم يدور لك فايت على الحمام. فايت على الحمام. هلا صرنا تقريبا 35 ساعة مختفيين. طلع حفوت نام. عنا كل الكاميرات عم نراقبهم. تليفونات بدون مبالغة ما كانت توقف، بس حربت كل شيء وفتت نام. والله ما بعرف يكون صار 24. تخيل انت واحد تحكي معاه كل يوم 700 مرة، يجيك اخر 30 ساعة ما يرد عليك. ايش فيه؟ صار لي شوي نايم من اخر مرة حكيت معكم. ان شاء الله بس ما تصل الشرطة، الله يستر. الشباب ما عم يوقفوا تليفونات. من اول ما وصل ام كي على البيت وما لقاني بلش يدق للشباب ويدور علي. يكون صار 24. اول واحد من اصحابي اللي وصل احمد بليبلي. نعم المقلب ولا تحكي جد؟ والله ما بعرف. بس واحد عم يبعث لي شوف يا بندر ثانك تو ايفري ون. بعت له انستغرام ما برد. بعت له قاعد تحت بيقول لي من يومين مش شايف. لكن يطلع طالع هذا ويقلب الدنيا. طلع مو يومين. ايش فيه؟ شكلي بدي ارجع جنب البيت. بهي اللحظة تماما الفيديو كان ممكن ينتهي إذا السكيورتي بالعمارة ورجوهن إني طلعت مع هادي عم نصور. لحسن حظنا ما حكى شيء. هاي وصلت على الأوتيل. صار واصل 53 مكالمة من تقريبا 11 شخص غير بعض. الحمد لله هلا ما حدا مخبر ماما. كنت حاطط رقم ممكن يوصل 50 مكالمة على 100 ساعة. ما كملنا 40 ساعة تقريبا اوريدي واصل 53 تليفون. الله يستر بس يا جماعة. بعد فترة معينة أحمد بليبلي فقد الأمل، وبنفس الوقت أحمد النشيط دخل على البيت.
He's dead. Think he's watching us? Really? But he would have told me, man. No. He had that since the 5 seconds video. The light is اوسي شوف انا ما ادري اذا قاعد يسوي فينا مقلب. جينا البيت كل شيء موجود، فتشت الشنطه غريبه، مفاتيحك هني، جوازك موجود، كلمت كل المستشفيات، ما حد قال انه في مريض باسمك. اتمنى انك انت ما قاعد تسوي فينا مقلب. طول الليل كان واضح انه احمد وام كي كانوا عم يحاولوا كل شيء لحتى يلاقوني، وللاسف وصلوا لمار. هلا صار 48 ساعة من وقت ما اختفينا. الوضع امبارح بالليل كان جدا مأساوي، الليل كله تليفونات، ما بعرف كيف قدرت اني ما اقوم ورد طمن العالم، بس ماما اتصلت تقريبا 7 أو 8 مرات واتصلت مسجات. صح انه بنعمل تجربة، بس دائما بدنا نتأكد انه ما نعدي الحدود، ما نعدي اللاين. حتكون ماما اول حدا بحكي معه ب 48 ساعة. فهمت شو؟ لا احكي مع حدا بعرفه منيح، وهلا ماما. يا ماما كيفك؟ ماما فيديو والله عامل تجربة اجتماعية بس. شو ذنبي؟ أنا خلص مشي الحال، والله أنت الوحيدة اللي بتعرفي. خلص أنا آسف، إجاني شي 80 مست كول. وبابا كمان، شو حتى بابا كان مشغول باله. مني عمك هلا أنت كيف؟ أنا تمام والله فيديو ما عليك. يلا باي. اوكي انا ارتحت شوي. اذا بعد اول تليفون اول مره بحكي مع حدا بعرفه من وقت ما بلشنا. لهي اللحظه صار لي مختفي اكثر من 48 ساعه، والشباب المفروض مركزه بما انه تليفوناتهم ما عم توقف، فحبيت اختبر قديش بالضبط مدى تركيزه. الخطوه الجايه هلا بدي اشوف قديش فيني اقرب من ام كي بلا ما يعرف. الخطه لهلا اني البس ثياب دليفري ووصل اي شيء على البيت على اساس اقدر اقرب قد ما فيني منه بدون ما هو يحس، وهيك بيكون زي التنكر جاهز كامل. عرفنا عن طريق الكاميرات انه ام كي عندي بالبيت. باين علي قديش متوتر لانه جد الفيديو ممكن يخلص من ورا هاي اللقطه. مثل ما شفتوا رح اتنكر هلا بزيد دليفري، اعطيه الاكل وان شاء الله يا رب ما اضطر احكي كثير. وراح البس الكاميرا هي على خصري هون. اهم شيء جماعه التفاصيل. بتلبك عمل الله يستر. اتوقع ضبطت. طلع معي صوت غريب ما شو كنت بعيد عنه هالقد ولا عرفت طلع عيني بعينه. اتوقع ما انكشف له، عم ياكل الاكل. انا وقاعد بالاوتيل كنت عم فكر بالدليفري اللي عملته، وحسيتني ممكن اقرب اكثر على ام كي. نزلت من الاوتيل وتحركت في اتجاه ام كي اللي مبين عندي على الشاشات انه نايم بالبيت. الأمان يا جماعه هون بلشت احس اكثر واكثر بصعوبه الاختفاء. جزء مني كان عم يستغل هالتحدي كله بس لحتى اقدر اقرب على البيت واحس شوي بحياتي الطبيعيه. اتوقع هيك اقرب بكثير من وقت الدليفري. انسوكم من التحدي، جد جا بالي كنت انام بغرفتي. اتوقع نجحت المهمه. راجع على الاوتيل هلا كمل نوم. مع كل اللي عم يصير رجعت حاول نام، ولكن مثل ما عم تشوفوا التليفون ما كان يوقف رن. تست صحيت عم برجف ما بعرف ليش. 90 مست كول. أنا فكرت بهالفيديو كنت عم فكر إنه كيف هتكون فكرته حلوة وأنا شو راح أحس، بس ما حسيت إنه شو صحابي والناس راح تحس. بكرة الصبح لسه توصل لي تليفون. بكرة من الصبح راح أبعت للشباب يلاقولي حالنا بالبيت لا اشرح لهم كل شيء. ما بعرف كيف اشرح لكم شو عم بحس، بس صار لي تقريبا 60 ساعة
مر من جنب البيت ما فيني فوت، ما فيني احكي مع حدا من اصحابي لازم طنشن كمان. خلص الفيديو ما حكمل 100 ساعة. ما قصدي اقول ام سوري ما قدرت اكمل 100 ساعة ولا والله ماني عارف. بشوفكم الصبح، راح احاول ارجع اكمل نوم. تصبحوا على خير. لنهاية التحدي كنا مجهزين لافتين، واحدة إذا قدرنا نكمل 100 ساعة، وواحدة إذا فشلنا. مع أنه فشلنا ولكن تعلمنا درس مهم، في ناس كتير بتحبنا واختفائنا راح يأثر فيهم كتير. واحد فيكم اتصل تقريبا 40 مرة وإله مكافأة نقدية. تفضل MK. رحت على بيت اوسي صرت ادور عليه، حتى اتصلت بالشباب احمد بليبلي ونشيط، وصراحه كنا كثير خايفين سبيشلي اول يوم. حتى اتصلت بامه لاسامه وخبرته بالموضوع. الموقف كان صعب شوي علينا، خصوصا ان احنا عم نتواصل معه وهو تليفونه شغال، وهذا الاشي صعب الموضوع كثير علينا ان نروح للشرطه نحكي معهم، ممكن يسبب ورطه لاوسي لو كان بسوي فيديو. والحمد لله انه ما صار فيه شيء بالاخر. انا كنت خايف على اسامه صراحه، وما كنت اعرف شنو اللي صاير معه. قررت اني ادور عليه في المستشفيات، لان قلت يمكن الله لا يقول صار شيء. صراحه ما كنت اعرف اذا كان فيديو او لا، بس كان عندي شك في الموضوع. حسيت ممكن يكون فيديو، بس ما بعرف هل كان فيديو هل كان وصلك امبارح طلبية صح؟ انت بتعرف انه هذا كان انا؟